هذا الصواب، هذا صباح الصوابيت. باع هذا الصواب، باعوا، باع الخوانه. هذا هم بالصواب، هذا الصواب ثاني. لك جاي يرمون، جاي يرمون الخوانه.